يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. السلام عليكم يا ولدي. وعليكم السلام الحاج، كي راك؟ كي راه داير السوام يا ولدي؟ يا درا رخصت ولا راها طالعه؟ الحاج راها طالعه، ما فهمنا والو، راها طالعه بالبزاف كاع. ياه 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 ياه، المعيشة كي غلات ياه، لا ضربوا والنقده. يا بسم الله يا بسم الله بسم الله. الله يعاونك الجزار. دار حبيبي، ça va؟ لاباس؟ مليحة؟ اقول لي يا خويا، كاش ما عندك هنا جديد؟ اه كاين اخويا، راه كاين بقري، كاين غنمي، كاين دجاج، كاين كبده. يا خويا شدنا الغنمي وشدنا البقري، عطيني جنيحات اللي عليك خليني نروح نفطر بها. غادي نتهلا فيك غاية الحاج، اليوم ندبر راسي، غادي تفطر غاية اليوم. دعينا دعوة الخير بود. هاك يا ولدي. تفطر بصحة حبيبي. بارك الله فيك، الله يجازيك. الله يحفظك خويا. هيا تحط لك يا ولدي. مرحبا بك صاحبي، دعينا دعوة الخير. روح هاك رابح. الله يحفظك حبيبي. السلام عليكم. الحاج مرحبا بك. شحال البنات؟ 120 حاج بنان. الله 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 الله، يا ربي ربي. يا ولدي كاس حليب؟ كاين حليب الحاج، راه بالكتبي. الحليب انا شوف به، والزيت وين راه؟ الزيت كاش. يا ربي يا ربي يا ربي. ايه يا بختة يا بختة، كنت منورة لي الدار واليوم راها ظلمة عليا، لا حد ما حس بيا. لو كان على ذاك الفراش حي عليا حي عليا. واخا ولا هذه دار ولا كوري. يا بلال انا ولدي رانا لا خبز لا زيت. ابا كاين بلال في ذي داري بلال، وكان البارح شريت. شوف عبدو. هذا عبدو الو ذا ولدي قضينا سوي الحاج. اذن اذن. هذه اذن تاني. نور نور قاعد ما تهبلني ديجا. هاك روح نوريك. اسمع انت حسب لي بالزيت وانت الخبز ساي. انا لما تعطينيش نشري الزيت هو تيشري الخبز. ولا انت فهمت ولا تعرف. امشي اجري ايوا. ايوا عبدو، خديجة كي درت معاها؟ عرفتك راني صايم، راني صايم، راني تمشى تنايا. تمشي. راني عبدو قديم. بلاتي رحال، normalement عندها الزيت. لا غادي رايسي، راني غير توصلني غير. سالك قرب منك. قرب منك. لا ما شافناش. عبدو اروى. شافك غير واللي عنده غير وانا روح دوك معايا، غير راني روح معاك. روح دوك انا ندبر راسي. هيا روا ود عمي، روا ود عمي. خويا حالتني. اوا بصح راني نسالك ود عمي، راك في شهر ما عطيتنيش دراهمي، راك في شهر ما عطيتنيش دراهمي. انا باغي ناكلك. وراك في شهر بصح ما عطيتني لا دراهم لا والو. او كي غادي نديرو صح دروك؟ نديرو حاجة شابه. ما كان لا حاجة شابه لا والو، عطيني دراهمي دروك. تصبر عليا يوم. يا ما نصبر والو، يا ما نصبر والو والو، يا والو ما نصبر. هاي سمعتني؟ صبر عليا غير روح للدار نجيب الدراهم ونجي عندك. صاي درك باغي نروح. صاي. درك. صاي. صاي. المهم انايا تجيب لي دراهم. درك دروك دروك جيب لي دراهم. اي صاي. وصلتني هكا خير ما قرعتهاش منك. اي الله يسهل لي. بلال. اصبر. أبو بسم الله الرحمن الرحيم. يا أبو شرح الوقت. احنا ضربوا هذو وين راحوا؟ هاكذا عمو، اسكت عليا، اسكت عليا. هذا ما تحبوا يجيبوا زيت ولا يجيبوا بترول. احي على هذا الولاد اليوم يا ربي. حق الرب المعبود اللي لا. اسكت عليا، اسكت عليا. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ما هذا شكاين هذا الهبيل هذا راه ما عندي انا. هذا راه ممكن ندير. ما يرفدوش، ما يرفدوش على بالي. الله يا ولاد اليوم، يا كان عليهم تايا هادو الشيطان الحرامي. يا ربي، انا نمشي نتوضا وشي. وانا هذو ولاد اليوم انا كاع، شوف، انا كاع ما كرهت لهم الرحمة تاع. A few moments later. يا عبدو، وانت تجيبها، انا جيبها، انا جيبها. ايوه، كلاب الكلاب هبا. مالك؟ هلا خدمة خدمة. نسيت وين رحت؟ ها هو الزيت، ها هو، ها هو، ها هو الزيت. وين انت الزيت؟ عافية. ها وين انت الزيت؟ انا شاري، انا شاري. اروح له، اروح له، اروح. خلاص.